السلام عليكم، كل عام وانتم طيبين. انا هتكلم في موضوع النهارده جه في دماغي كده بالصدفه البحته. مش عارف هو ممكن يكون مؤثر مش مؤثر. في ناس بتتفرج علينا وناس ما بتتفرجش علينا، هيهم الناس مش هيهمها، بس انا هقوله بتفاصيله زي ما انا هحكيها كده. ايه هو الموضوع؟ بيبقى يوم جميل جدا، يوم صلاه الجمعه. الحاجات اللي انا لاحظتها، والناس داخله تزور المقابر، واللي يقرا فاتحه لابوه، واللي يقرا فاتحه لامه، واللي يقرا فاتحه لصاحبه، واللي يقرا فاتحه لسيده. جميل جدا. مكان عظة. الناس المفروض فيه بتنسى الدنيا وتفتكر الآخرة، على أساس اللي في الأول وفي الآخر كله هيجي هنا. لما لفيت في المقابر لفت نظر حاجة غريبة جدا، إن كل شارع أو كل مقبرة زي ما بيقولوا ممكن تلاقي فيها 5-6 عائلات، أقل حاجة 10 عائلات مشتركين فيها. ممكن الشارع كله تلاقي فيه 17 عيلة. يعني الناس متجمعة في الآخرة، يعني في الأول وفي الآخر كله هيصب هنا، كله هيتجمع هنا. لما نيجي نبص بقى الدنيا تلاقي كم الخلاف اللي بين الناس بطريقة غبية جدا. يعني تخيل ممكن يكونوا 2 أو عيلتين، 2 أو 3 شركاء في نفس التراب أو المقابر، وهم ما بيكلموش بعض بره، وممكن يكونوا متخانقين، وممكن يكون بينهم نسب، وممكن يكون بينهم كل حاجة. الإخوات في نفس البيت، نفس القصة. القرايب، الجيران، على حاجات دنيوية كلها بحتة، كلها هتتساب وانت جاي هنا. قعدت افكر في الموضوع، مش لاقي له حل. قلت النفس البشرية حابة انها تبقى كويسة، وبتنسى في لحظة الآخرة والأمل. الناس بتفكر في بعيد، هو بعيد ده مش بتاعهم، هو بتاع ربنا. المفروض ان المكان ده مكان عظة واعتبار. الواحد حتى لو في دماغه اي حاجة يخش فيه يفتكر انه في يوم من الايام هيجي هنا، فيبدأ ينسى كل حاجة. انما تلاقي ممكن تيجي تنسى، تلاقي حد يفكرك، ونرجع نخش بقى في النفس البشرية والحاجات زي كده والدنيوية، والناس تنسى الآخر. بتفتكر لما تكون شايف خرجت من المكان خلاص، بقى المكان موضوع تعود خلاص، بقى هو كل يوم يجي يقرا فاتحه يخرج، خلاص بقى روتين حياه. الناس تعودت، بقت عاده زي ما بيقولوا تقريبا. المكان بتاع العظه فقلنا ممكن يتحول لمكان رذيله في كل حاجه، ناهيك بقى عن اي حاجه ممكن تحصل. ما بيعتبرش من المكان ده هيعتبر فيه. الخلافات اللي بين الناس على الدنيا، انا عايز ابقى احسن من فلان، وفلان احسن مني، هو فكر ان هو ابن مين، هو عشان عمل له قرشين، هو نسي نفسه. هي كده خلافات عشان ورث، خلافات عشان بيت، خلافات عشان اي كلام في اي كلام، والمحصله في الاخر هنا. لما تيجي تفكر فيها تلاقي الدنيا كلها مش مستاهله اللي احنا بنعمله ده، بس هي دي طبيعه حياه بقى، عشان نشوف كويس ونشوف الوحش، واللي ينكتب في الصفحه اليمين والصفحه الشمال. حتى لما بتيجي تعمل حاجه كويسه ممكن تعملها تضيعها برياء وانت مش واخد بالك. حتى لما تيجي تعمل حاجه تلاقي غيرك بيقول لك يا عم كبر دماغك. ممكن تكون خارج في نيتك تعمل حاجه كويسه جدا، تقابل واحد يهمدك شويه، واحد تاني يهمدك شويه، واحد بعدها يكرهك ان انت اصلا فكرت في الموضوع. برضه كل ده عشان ايه؟ حاجات دنيويه. عايز ابقى احسن من فلان، هو فلان احسن مني، على طول باصين في ايدين اللي في غيرنا، محدش شايف اللي في ايده. ليه؟ هو ما بيملاش عين ابن ادم الا التراب زي ما بيقول. محدش راضي باللي هو فيه. وصلنا للمرحله دي، ممكن نكون وصلنا للمرحله دي. عايز هات خد خلاص، يكوش هنا ويعمل هنا ويعمل هنا، ونسنه في الاول وفي الاخر هيسيب ده كله في الدنيا اللي هو عايش فيها دي،
وهنا في المكان ده في الاخر. لو الناس حسبتها، طب هنقول حاجه زي بتوع زمان مثلا، كانت الناس على الفطره وكانت الظروف اوحش من كده. حالا الظروف حالا احسن من اي وقت فات، بس كان في الاول الناس عندها رضا وعندها قناعه وعندها حب لبعضها والجيران للجيران. حالا انت ممكن تلاقي الشارع كله ما بيكلمش بعضه، اخ واخوه في بيت واحد ما بيكلموش بعض. حاجات خايبه جدا وتفاصيل هايفه جدا. ممكن تلاقوا حد من الناس اللي بتقعد في مجالس ولا حاجات زي كده، تلاقوا بينحكوا قدام حاجات يستحوا ان هو يعيدوها تاني، بيقولوا الناس ده حاجاتها ازاي. ما تفهمش. الناس تتقي ربنا في نفسها وارضى باللي في ايدك، هتكون مرتاح. في الاخر هتسيب ده هنا وهتروح لوحدك هنا. السلام عليكم.